يا ربي تكون بخير وعلى خير وبصحه جيده يا ربي امين. قبل ما ندوزو اليوم الوصفه اللي غنحضر معكم اليوم، ما نساوش نصليو على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. واليوم دزت باش نحضر معكم واحد الكيك، واحد الكيكه عاديه بسيطه وعاديه ديال كتمشي بثلاثه ديال البيضات. كيك العجيب، هي كيك العجيبه درت لها دهنتها بالزبده ودرت لها اللوز ايفيلي وشويه ديال الطحين باش ما تلصقش، حيت هذا المول هذا عاد جديد خفتو يتلصق. اما هي بلا ما نديروا لها الدقيق، غير اللوز ايفيلي والزبده، ولكن انا باش ما نبقاش شي مشكل ولا درت لها شويه ديال الطحين ماشي بزاف. عندي هنايا كاس قله ربع ديال الزيت نباتيه، هنا هذاك العصير الحامض المركز العصير الحامض حتى هو، حيت نديرها بالحامض المذاق الحامض كيكه. عندي هنايا قشور ديال الحامض اللي كنت درت في هذا المركز الحامض، كنخليهم كيبقاو معسلين. هانتوما شفتوا كنخليهم في المجمد. ملي كنحتاج كنبغي ندير هذا الكيك ولا شي حلوه ولا شي عصير ولا شي حاجه، كنهز منه. عرفتوا كي داير على مذاق ولا كيحمق. 3 البيضات، واحد فانيا وسميتو والطحين على حسب الخليط. بسم الله. البيض خصو يكون بالحراره المطبخ، ما يكون زعما قبل في الثلاجه، يكون شويه دافي شويه، ماشي الحراره ديال المطبخ. فهموني يا البنات. بسم الله. صافي غادي ندوز ندير واحد الشاطي ديال الفاني، وقبيسه ديال الملحه، شويه ديال الملحه، السكر ما غاديش نكثر حيت كتعرفوا مركز الحامض دايره ديجا دايره غير بالسكر، كيكون بالسكر بزاف. هانتوما درت 2 معالق كبار ديال السكر، عاد ما عامرينش باش ما تجيناش الكيك ديالنا حلوه بزاف. الكيك ملي كتكون عاود حلوه ما كيقدر حتى واحد ياكلها. صافي وغادي نطرب هاد الخليط هذا البيض هذا، ونبقى نضيف هانتوما كما كتشوفوا راني طربت البيض حتى ما بقاش هكاك صفر. درت واحد نص كاس ديال الحليب، وغندير معلقه صغيره ديال الخل اللي ما هانتوما شفتوا باش كتعطي هذيك الفتاوى الكيك ديالنا. صافي غنضيف حتى الحليب، وهذاك كاس العصير حتى هو مركز الحامض. صافي وغادي نطحنها. سمحوا لي قولوا لي نورا مالكي تالفه قلوبه. صافي وغادي نضيف معلقه هكا كبيره ديال الحامض، ديال قشور الحامض، حيت انا بغيت النكهه ديال الحامض تجي غالبه على الكيك. صافي وغادي رجعت معكم دابا. صافي غادي نضيف الدقيق بعد ما نخلط الخليط مزيان. نضيف 2 معالق ب2 معالق حتى نشوف الكثافه ديالو. ما غنضيفش دابا الزا خميره حتى الطحين التالي. الدقيق من الافضل خصكم تغربلوه على الاقل 2 مرات باش كيخفف معاكم وكتجي الكيكه كتجي مهويه. مشتو معايا راني درت الدقيق 2 معالق، وغادي ندير الزا كيس ونص. ومن الافضل الدقيق خصكم تكونوا مغربلينه على الاقل 2 مرات باش كتجي الكيك كتجي خفيفه ومهويه. دابا غنطرب اللي ترجعت معكم. صافي هاد الكيك هذا هزت ليا 6 ديال المعالق كبار ديال الدقيق.
العبار ديال 3 البيضات. هانتوما تهزو يديكم الفوق، شفتوا؟ تهزو يديكم الفوق باش فيه شي هوا يخرج منها. صافي، وغادي نخشيها في الفران. تنخشيها في الفران، عاد نشعل عليها العافيه الفران، ماشي كل فران سخون. انا هذه الطريقه اللي كندير، حتى كنخشيها في الفران عاد كنشعل البوطه وان شاء الله. وغادي نشعل عليها غير من التحت، نطيب على خاطر ما عطيش الجهد حتى نشم الريحه باش تعرفوا الكيك واش طاب ولا ما طابش. حتى كتشموا الكيك، كتشموا الريحه ديال الكيك عاد كتعرفوه طاب. وغادي نقص البوطه وطيب على خاطرها وتا تطيب حتى تطلع وتطيب. عاد نشعل عليها الفوق باش تحمر وصافي. وتبع معايا حتى طيب الكيك ديالي. ودابا غادي نوليو نديرو لك. رجعت معكم بعد ما رديت الكيك كطيب. ندير معكم كريم باتيسري بالنكهه ديال الحامض حتى هي. عندي هنا 2 كيسان د العلبه ديال الحليب، هما نضيف حتى هما، نضيف لهم قشور ديال الحامض. واش كنقول لكم هاد القشور هادو كيصلحوا بزاف ديال الحوايج، تستعملوهم حتى هما. كثرت منهم باش يعطيوني النكهه بزاف ديال الحامض. درت معلقه كبيره. هما زعما ما كيجيش مر، ما كيبقاش مر، تخافوا زعما من المروره ولا شي حاجه. وغنضيف السكر. نتوما ولا نقول لك يعجبكم واش كيعجبكم الحلاوه ولا لا. درت هنايا معلقه ونص كبار ديال السكر سنيده. وغادي نضيف هاد الكريم باتيسري زوينه. هاد النكهه هادي ديال الحامض بعدها هي كما كتشوفوا كريم باتيسري زوينه بزاف. هذه اللي كنستعمل. كاينه ديال الزهر، كاينه زعما هادي وديال الزهر وبزاف ديال النكهات ديال الفانيل. هذه غادي نستعمل منها حتى هي. معلقه اولى، معلقه ثانيه ونص، 2 معالق ونص اللي درت. نجيب الفويل باش نحرك. صافي غادي نخلط هنا مزيان باش تطلق هذيك مايزينا مع هذيك ماشي مايزينا، هذيك كريم باتيسري سمحوا لي، مع القشور ديال الحامض. صافي وغادي نردها فوق العافيه تكون ناقصه ماشي مجهده بزاف. وتبقاو تحركوا حيت الا وقفتوا عليها تحرك غادي تهبط الكريمه لتحت وغادي تلصق. صافي غتحرك ما يبقاش، ما تجيش ناجحه هذيك الساعه غير ميوه. تبقاو تحركوها هكا هي كطيب وانتم كتحركوا العافيه قليله. ودابا غادي تبع معايا حتى توجد ان شاء الله ونوليو نرجعوا. وما تنساونيش من لايك البنات. واحد التعليق يكون زوين محفز لختكم باش تزيدوا بيا القدام. وانا رجعت معكم بعد ما طابت الكريم ديالي كريم باتيسري كما كتشوفوا. درت لها بوطه قليله وما وقفتش على التحريك باش ما كتلصقش وما كتحرقش. هانتوما كما كتشوفوا معايا كتجي زوينه كطيب على خاطرها. وضفت لها واحد المعلقه كبيره ديال الزبده باش كتعطي واحد البنه واحد الطراوه، ما كتجيبهاش قاصحه. وانتم معايا اي حاجه كنشاركها معكم. هاهي الكيك، شوفوا كي كتجي. والله القسم الا جات هشيشه بزاف. كنت باغا نسقيها ساعه ما نسقيها ما والو، نخليها هكا. هانتوما اسفنجيه. وهذيك الطريقه تقدروا ديروا زعما الا ما عندكم تديروا الكيك ولا شي طارطه ولا ديروها بهذيك الطريقه بسكويت. هانتوما شوفوا
كما شفتوا دابا غادي نضيف الكريمه ديالي، نحركها شي شويه وغنضيفها. صدقوني واحد المذاق جا في الكريمه، والله قسم بالله جا زوين بزاف بزاف. دابا نخليها تبرد ونزينها ونوليو نرجعو. تبعوا معايا الفيديو، ما تمشيو فين، وما تنساونيش من اللايكات ديالكم وبارطاج مع الاهل والاحباب والصحاب، ورجعوا معايا ان شاء الله تشوفوا التزيين ديالها ونقطعها معكم وتشوفوا. وهانتوما معايا كما كتشوفوا هي بردات. من بعد ما بردات زينتها هكا بالكركاع مع الجناب، وواحد بسكويت ديال الشكلاط درتو حتى هو، حيت جبتها دابا عاد شويه وداب صافي. ودرت لها شويه ديال الناباج، ما عندكمش ناباج ديروا لها العسل هكا دهنتها مع الجناب، ما عندكمش بلاش، باش يعطي داك اللمعان وصافي. هانتوما نقطعها معكم شي مرصو غتشوفوا. صراحه والله القسم الا جات فتيه. نتمنىكم تجربوها وتردوا عليا الخبر في التعاليق كي جاتكم الكيك ديالي ديال هذا النهار. كيك بالحامض. هانتوما شفتوا الكريمه ما بغيتهاش تلقى كي قاصحه، تبقى جاريه. شوفوا اسفنجيه جات. وهذه هي الكيك ديالي ديال النهار. نتمنى تعجبكم وتجربوها وتبارطاجيوها مع العائله ديالكم وحبابكم وصحابكم، وما تنساونيش من اللايكات كما العاده، وتضغطوا على الزر الاشتراك باش يوصلكم كل ما هو جديد في عالم نور آلاء. واللي ما كيوصلوش الفيديوهات ديالي الجدادين وهذا يحذف هذاك الاشتراك وهو اللي يردو من بدا جديد صافي. اي فيديو حطيتو كيولي تحت عندكم. وواحد التعليق فضلا وليس امرا من اختياركم ومن على ذوقكم، كتشجعوني وكتزيدوا بيا القدام، وكنشكركم بزاف على دوك التعليق اللي كتصيفطوا ليا وكتشجعوني. كنشكركم بزاف ولا لا يخدمكم عليا. واي حاجه درتها واي وصفه درتها ان شاء الله كنشاركها مع الاخوات، وكنشارك معكم وصفات ناجحه وشي حاجه زعما ديال تحمر الوجه ديال العراضات وهذه. ونتمنىكم تتبعوا معايا اي حاجه درتها فضلا وليس امرا، وبصحتكم حتى نتوما الكسكروت ديالكم. راه دابا كنطيب القهوه وكنوجد تنحط ميريندا. ومع السلامه فيديو واحد اخر. يا اغلى متتبعين عالم نور آلاء، مع السلامه. يا الشطه يا دوبها